بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم سخر لي أعدائي كما سخرت الريح لسليمان عليه السلام، ولينهم كما لينت الحديد لداود عليه السلام، وذللهم كما ذللت فرعون لموسى عليه السلام، وقهرهم كما قهرت أبا جهل لمحمد عليه السلام، وبحق كافها يا عين صاد، وبحق حميم عين سين قاف. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. صم بكم عمي فهم لا يسمعون. صم بكم عمي فهم لا يعلمون. صم بكم عمي فهم لا يعقلون. صم بكم عمي فهم لا يبصرون. إياك نعبد وإياك نستعين، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. والحمد لله رب العالمين. اللهم إني أسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات، وثبتني وثقل موازيني وحقق إيماني، وارفع درجاتي وتقبل صلاتي واغفر خطيئتي، وأسألك الدرجات العلى من الجنة.
قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم سخر لي أعدائي كما سخرت الريح لسليمان عليه السلام ولينهم كما لينت الحديد لداود عليه السلام وذللهم كما ذللت فرعون لموسى عليه السلام وقهرهم كما قهرت أبا جهل لمحمد عليه السلام وبحق كافها يا عين صاد وبحق حميم عين سين قاف صم بكم عمي فهم لا يرجعون. صم بكم عمي فهم لا يسمعون. صم بكم عمي فهم لا يعلمون. صم بكم عمي فهم لا يعقلون. صم بكم عمي فهم لا يبصرون. إياك نعبد وإياك نستعين فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. والحمد لله رب العالمين. اللهم إني أسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات وثبتني وثقل موازيني وحقق إيماني وارفع درجاتي وتقبل صلاتي واغفر خطيئتي وأسألك الدرجات العلى من الجنة